لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي سخر الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ليحكم بين الناس فيما كانوا فيه يختلفون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تدعو الحق ولا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن لا إله إلا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب الحديث الجوهري والمقام المعلوم واللواء المعبود والكرم والجود صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد أيها المؤمنون وأمة الإسلام اتقوا الله تعالى رب سبحانه ما تدرها لها شأن الجود والكرم لكن الجنات ما تكرنا له التوجه وهذا شأن الصيام والقيام باقي سنما في بعض تقابل التوجه باقي قرانا بالتوجه من المقبول بنا فنهنيه مولو كيت رمضان خيدة ولنا وبدأ متخجنون ومن المطرود المحروم المخلد سلامة والمجاهد خلق ربي عطاها كربي هذا تجنون يبين أبدا النبي أيها المسلمون وبالإسلام أرمان سنة إن كل يوم فرد فقد لكم فيه الدنيا عرضها وسماؤها لكن زيادة لكن اتخذ من أجل فبلكم وإذا تكفير في حميد وغسيك شمسها وضياؤها أمر في إبتدي في سنة الفجر كل هذا غسيك جدا ثم سليك السلاتين سلاتين السلاتين الرمات الله أنه إذا بتنال جدا على ما أعطاكم من الدين كما يقول خرابي كجبل رجال خرابي رجال وصيام وقيام والشريعة والنظام خرابي لإنكار بيتكاي ثم نأتي إلى بقاء الشريعة كمرتبة الجهود. الحمد لله الذي به نتيجة الصالحات قال ربي نظر